السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل البيتزا السائلة بالمقلاية، سريعة بتخلص دغري معنا، ما بدها فرن وما بدها عجن، والأهم من هيك إنها طيبة كتير. بنبدأ بتحضير خليط البيتزا السائلة ومنضيف كوبين طحين. منضيف عليهم ملعقة كبيرة سكر، نص ملعقة صغيرة ملح، ملعقتين كبار حليب بودرة، رشة فلفل أسود، ملعقة صغيرة خميرة فورية 3 جرام، تكون الملعقة ممسوحة ومش مطفحة. بنخلط بشكل جيد. منضيف كوب ونص مي دافي ميل للسخونة، ما يكون ساخن كتير كرمال يتناسب مع الخميرة. منضيف عليهم 8 ملاعق كبار زيت زيتون. نخلط بشكل جيد حتى تروح من عنا كل التكتلات. والنقطتين الأساسيتين هون إنه ما نخلي ملعقة الخميرة تكون مليانة، لازم تكون ممسوحة مسح كرمال ما تنتزع معنا العجينة، وإنه المي تكون دافية ميلة للسخونة، لا سخنة كتير ولا باردة. وهيك بنضمن الخميرة تشتغل صح، وهيدا هو القوام المطلوب اللي لازم يطلع معنا. بعد ما نوصل للقوام المطلوب بنغطي الوعاء اللي عنا بقماشة ونتركه 15 دقيقة حتى يبلش يطلع فقاعات صغيرة على الوجه. بعد مرور 15 دقيقة منشيل القماشة وبنرجع منحرك بشكل خفيف كرمال نروح الفقاعات. وهيك ب 15 دقيقة صارت عنا جاهزة عجينة البيتزا لنبلش فيها. بمقلاية غير لاصقة منحط ملعقتين زيت نباتي لكل بيتزا، الكمية بتعملنا 2 بيتزا. نقسم الخليط بالنص، منبلش بأول بيتزا مندول تشغيل النار، منزيد نصف الكمية ومنوزعها بشكل جيد، لازم تكون رقيقة مش سميكة كرمال تستوي معنا. منوزع الخليط ومنحط المقلاية على نار متوسطة لمدة دقيقتين، بدنا ننشفها شوي من تحت ويتماسك معنا الخليط مشان نحط بعدها صلصة البندورة. ما بيأثر إذا ضلوا في شوية سائل من فوق، نحاول نوزعه قد ما فينا، بس المهم إنها تكون تماسكت وجاهزة لنحط الصلصة عليها. وبعد مرور دقيقتين بنبلش نحط الصلصة على الوجه، وهون المرحلة كلها بنكون مطفيين فيها النار كرمال ناخد وقتنا ونحط المكونات اللي على وجه البيتزا على ريحتنا، وبعدين نرجع منضوي النار عليها بس نخلص. فينا نبلش بالترتيب اللي بدنا اياه، جبنة بعدين خضار او خضار بعدين جبنة، الترتيب اللي نحنا منحبه. فينا نحط المكونات اللي نحنا منحبهم. انا استعملت هون جبنة، فطر ذرة، فلفل اخضر وزيتون اسود ومرتدال على الوجه. فيكن اذا عبالكن شي سريع تعملوا بس جبنة مع صلصة البيتزا، ما ضروري يكون في خضار، فيكن تحطوا انتو اللي بتحبوه. وحطيت تحت الفيديو مكونات صلصة سريعة اللي استعملتها هون لهيدي البيتزا في حال بدنا صلصة سريعة. في ناس كتير بتحط الكاتشوب كصلصة البيتزا انه بشكل سريع مشان تريح حالها، بس الطعم كتير بيفرق اذا زدنا بهارات وزدنا اشياء سريعة على الصلصة. ففينا نكسر الكاتشوب بشوية صلصة البندورة او معجون البندورة مع بهارات وشوية هيك مكونات بتعطيها طعم، بتغيرنا الطعم بشكل كتير غير وبوقت قصير كمان. فموجود الوصفة تحت للي بده يعمل شي سريع. منحط عليها اللي بدنا اياه بس ما منطقل عليها كتير مكونات، يعني بشكل متوسط. وصار وقت انه نضوي النار على نار هادية كتير، منغطيها بغطا او بورق الالومنيوم، بتكون النار كتير هادية، بدنا اياها تحمر من تحت وتستوي من جوا. وحنعمل البيتزا التانية كمان بشكل سريع كتير، نفس الخطوات. بالصينية منحط شوية زيت نباتي من دون ما نشعل النار، منزيد نص الخليط تاع البيتزا وبس نوزع العجينة بشكل رقيق بالمقلاية، منضويها على نار متوسطة ومننشفها، وأي جزء عالي من فوق منوزعه بانتباه كرمال ما تنتزع معنا قوام البيتزا. بهيك بيستوي وبينشف معنا بشكل أسرع.
طالما نحن حاطين المقلاية على العين الصغيرة على الفرن، فإن شاء الله ما بتلدع أبدا معنا بتحت، وبتاخد وقتها لتحمر ولا تستوي من جوا. ونقطة مهمة إنه قياس المقلاية هو 30 سنتيمتر، فإذا أنتم بدكم تحطوا بمقلاية أقل بدكم تقللوا الكمية، مش نفس الكمية تقسموا الخليط على 2 بيتزا. ما بدنا البيتزا تكون تخينة، إذا كانت تخينة ما حتعطينا نفس النتيجة وما حتستوي بشكل لذيذ وطيب. هون منزيد المكونات اللي احنا منرغبها، وخلاصة البيتزا كلياتها كرمال تكون سهلة علينا. منبلش بالخليط منحطه على المقلاية، منضوي النار على نار متوسطة لمدة دقيقتين، منشف العجينة، منطفي النار، منحط كل المكونات اللي احنا بدنا اياهم، منسكر على المقلاية ومنترك فتحة صغيرة كرمال ما تكون العجينة تاشة معنا، وبنتركها لمدة 10 دقايق على نار كتير هادية تتحمر من تحت وبتكون مستوية من جوا. هيدي هي كل البيتزا، بتخلص معنا دغري بوقت سريع. ونقطة كتير مهمة انه بس نحط الغطا اننا نترك فتحة صغيرة. انا جربت كذا مرة، الفرق واضح جدا بين انه نغطي بشكل كبير وبين انه نترك فتحة، بيطلع معنا القوام اطيب بكتير. وهيك بنكون عندنا البيتزا التانية بنفس السيستم اللي عملناه قبل. طبعا قبل ما ننقل البيتزا على صحن نطلع من تحت بنشوف وصلنا للاحمرار اللي بدنا اياه ولا بدها قسى شوي، يعني الانسان هو بيراقب وبيعدل. وهيك بتكون خلصت عنا البيتزا بوقت كتير قصير، فعلا طيبة كتير وحتطلبوها وحتعيدوها ان شاء الله مرة تانية. صورت العجينة كيف من ورا هيك متحمرة، وشوفوا رقيقة كمان كيف قوامها. طبعا هي غير العجينة اللي بتنعمل بالفرن، منها مثل البيتزا اللي بالفرن. بتاعت الفرن بتكون أنشف وبتكون الكراست الطرف تاعها بيكون مقرمش أكتر وناشف أكتر. هيدي نوع تاني وطعم تاني، بس طيب كتير وبنصحكم تجربوها. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا السبسكرايب والشير وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد.